السلام عليكم. اليوم جيت لكم فيديو جديد، فيديو ديال هميزات وتخفيضات بيم اللي غتبدا من نهار الجمعة 6 شتنبر. غادي نشوفوا عروض متنوعه، كاينه تتمة العروض، راه مازال كاينين منتوجات عديدة عليها تخفيضات هائله. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، ما تنساوش الاشتراك في القناه، like، ثم الاعجاب بالفيديو، وكذلك ال partage مع اصحابكم، مع عائلتكم. ايضا خليو الاراء والتعليقات ديالكم، مرحبا بالجميع. يلا نبداو دابا على بركة الله. غادي نبداو بهذا العرض. عندنا هنا مقلاة كهربائيه، شوفوا معايا، friteuse électrique، والثمن ديالها هو 999 درهم. غادي ندوزو دابا لهذا الخلاط الكهربائي اولا l'hachoir، الثمن ديالها 219 درهم، فكتنفع مزيان في التقطاع ديال الربيع، الخضره، اي حاجة بغينا. ما عليكم غير توجهوا للبيم الى عجباتكم. الناس العشاق ديال الحلويات، طاقم ديال الحلوى رائع، الثمن ديالو 129 درهم، راه مجموعة كامله. وكذلك عندنا صحن ديال التقديم زوين في المنظر، والثمن يا سلام، الثمن ديالو داير يلاه 29 درهم. هنا في هاد الصورة مجموعة ديال ستة الاوعية مع الصينية ديالهم، شوفوا شحال زوينين في المنظر باش تقدموهم للضياف ديالكم. كذلك ليكم ما كاين ما احسن من الواحد يتهلا في راسو، والثمن 129 درهم. واشنو بان لكم؟ الصراحة كلشي كيتسنى نهار الجمعة ونهار الثلاث الهميزات ديال بيم، راه دائما كتكون شي حاجة جديدة والاثمنه كتكون مناسبه. في هاد الصورة مجموعة ديال ستة الاوعية ومعاهم الحامل ديالهم، الثمن 99 درهم، ستة ديال الاوعيه. الصورة الاخرى فيها اربعة الاوعية كذلك مع الحامل، والثمن 89 درهم. شوفوا معايا مجموعة ديال خمسة سكاكين مع المقشره باش نقشروا الخضار، الثمن ديال هذه المجموعة كاملة 79 درهم. عندنا ايضا عروض ديال كوب كبير الثمن ديالو 24 درهم، والكوب الصغير الثمن ديالو 17 درهم. فكيف ما شفنا هميزات زوينين، عروض في المتناول واثمنه مناسبه. دابا غادي نشوفوا في هاد الصورة عندنا جوج ديال العروض. على اليمين طقم ديال الماء والثمن ديالو هو 84 درهم. كذلك عندنا على اليسار عرض ديال طقم ابريق مع ستة ديال الاكواب، ستة الكيسان والصينيه ديالهم، شوفوا شحال زوينين في المنظر، والثمن ديال هاد المجموعة هو 199 درهم. يلا اللي بغى يتهلا في الدار ديالو فمرحبا عند بيم. دابا غادي نشوفوا هاد العروض. عندنا علب ديال التوابل اولا ديال العطريه، الثمن ديالهم هو 149 درهم. عندنا هنا 9 ديال العلب مع الحامل ديالهم، وكذلك عندنا عرض ديال الابريق مع الكيسان ديالو، 4 ديال الكيسان والثمن هو 54 درهم. فكيف ما شفتوا متابعينا الاعزاء ديال قناة فضائيه، راه ميزات زوينين، عروض خفيفة على القلب والثمن مناسب. اللي بغى يتهلا في دارو يتهلا في راسو فالف مرحبا. ما تنسونيش بالاشتراك في القناه، ال like والاعجاب بالفيديو، خليو الاراء ديالكم الا عندكم شي تعليق شي سؤال فمرحبا بالجميع، وكذلك بارطاجيو مع الاهل والاصدقاء، وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم دائما جديد العروض. يلا دابا ما نطولش عليكم، تسناوني مع فيديو مقبل ان شاء الله في قناتكم فضاء يارا. مع السلامة.